هالقد في صدق، هالقد في، حسينا حالنا ناطرين الترند، حسينا حالنا كل شيء بدكم تعملوه قلتوه. يعني مثلا في اعزوف، ايه فيك تبلش تي بتوقف انت بتعرف تغني. يعني كان في سيناريو بياخذ العقل وحلو، غنيته حلو، كان éval حلو. طيب بالنسبة لل éval اللي جاي، انتم بتعرفوا انه مرق بعالم الغنى بالعالم وبالشرق فرق كثير حلوة، فرق وعملت عملت خضات بالعالم، من البيتلز لل Boney M للابا، كل هالفرق هيدي. يعني نحن اليوم مساقبين 15 صرتوا. يعني اذا بدنا نعتبر 3 3 بنعمل 5 فرق. 5. طيب بدنا نعمل 5 فرق. كل فرقه لها اسمها وإلها ال habillage تبعها كله، style تبعها، شو بيلبسوا، شو بغنوا، يمكن راب، يمكن عربي، يمكن غربي، يمكن شو ال cause تبعهم، شو لمين بغنوا، لشو بغنوا عادة، يعني شو بهمهم، مواضيع اغانيهم عن شو بتحكي. مش انتم رح تخترعوا اغاني، بس نقوا اغاني بتشبه هال هيدا، وبدكم تعملوا لنا 5 6 دقائق عرض. يعني هالفرقه جاية ونحن عم نحضر، جاية هالفرقه مثلا، نحن جايين نحضر حدث عم بيصير، مفتتحته فرقه، okay، فرقه حسب الله، حسب الله، okay، بتفوت فرقه حسب الله بتقدم اول 5 6 دقائق من هالحدث هيدا، okay. بهمني اعرف منكم شو هي الفرقة، شو اسمها؟ يعني انت بتسالينا شو الفرقة؟ لا لا انتم حدا منا يعني انتم ساعة ساعة. ايه شو هي الفرقة، شو اسمكم، قديش الكم بتغنوا، لمين بتغنوا، ليش عملتوا فرقة، اللي بدكم اياه، وفيكم ما تقولوا شيء، بس انا على القليل بدي اعرف شو اسم هالفرقة. طالع على بالي اشوف 5 فرق طالعين منكم. بيقدر يكون اسمها مثلا Green، بتهتم بالبيئة، بيقدر يكون اسمها ما بعرف شو، ما بعرف، ممكن يكون اسمها انيس، ممكن يكون لا بدكم تعملوا شيء، بدكم تعملوا شيء، فيكم تغنوا مع بعضكم او فيكم تغنوا كل واحد لحاله، فيكم تعملوا حيلا شيء. ما دام قصدك مثل الاخوان شو يعني؟ اخوان في لون معين بغنوا هن؟ لا هن مش كل فرقه في لون معين بتغني بالعالم كله. يعني مثلا البيتلز كان الانسان بهمهم كثير، وكانوا يرفضوا الظلم، موضوع معين. وكان على طول يعني كان مثلا يغنوا تنقول عن ال مثلا عن الاولاد بالمدارس انه كيف بيفرمون، هيدا عامل خضه بالعالم كله. ما بعرف اذا انتم شايفينه، اللي بيقول we don't need more education، بصيروا ينزلوا اولاد بفرامه لحمه، يعني بصيروا يظهروا اولاد، يعني كان كثير قاسي. بس وغيروا غنوا imagine كمان all the people، يعني كانوا يغنوا للناس. مثلا ابا كانوا يغنوا اكثر حب وكذا. اللي بدكم اياه، بتقدر تكون فرقه راب، بتقدر تكون فرقه شرقية، بتقدر تكون فرقه غربية، بتقدر تكون فرقه تراثيه بتطبخ، ما بعرف. بس فينا مثلا، فينا مثلا الاشخاص اللي مروا بفرقة بيرجعوا يمروا ليعزفوا، بس مش ليغنوا معنا. بيوقف بعيد ورا. okay، بيوقف بعيد ورا، بس الفرقة 3. okay okay، إلها اسم، إلها قضية، 3 أشخاص، كل فرقة 3 أشخاص، إلها اسم، إلها قضية، لذيذين مبينين إنهم فرقة. صح، منسجمين مع بعضهم، بيسافروا بالبيس من بلد لبلد، بغنوا مع بعضهم، بيرقصوا، حدا منهم بيرقص. يعني مثلا الفرقة اللي فيها مابيل اكيد هي بتكون عم تقدم show فيها اكثر يمكن من غيرها، الثاني عم بغني، بس انه بدنا نشوف الثلاثة بحاله من الغناء والاستعراض. يعني يكون ما حدا ياكل ثاني، يعني الثاني اذا واحد واقف هيك بظلهم بتروح عليه. أنا ما راح أعطي حكم على الفرقة كلها، بدي أعطي حكم على كل واحد بهالفرقة. okay؟ صعب كثير؟ صعب. لا لا لا، يلي عمل ال éval الماضي ما بيعمل هذا ال éval؟ لا لا اكيد بند جزائي. لو بشوفوا éval الجاي شو بدي أعطيه؟ شيء كثير حلو. شيء كثير حلو. يعني طيب. هلا فينا نخلط كذا غنية. ايه فيكم تخلطوا كذا غنية، فيكم تعملوا استعراض 5 6 دقائق، حكي وغنية وهو بغني وبغني الثاني وبغني الثاني بغنوا مع بعضهم. ايه ايه show هيك 5 6 دقائق show لهالثلاثة. بس الفرقة المفروض انها بتناقش موضوع معين. لا ما بالضرورة، يعني يكون هي اصلا ما بالضرورة، انا عم هين عليكم لانه عادة هيك بصير. يعني عادة الفرقة بتبقى معروفة مطبوعة بشيء، يعني عادة انه بعدين ما في اذا يعني ما في فرقة مثلا بتدبك شوي بتغني كذا، يعني عرفتوا بيبقى لها style معين يعني. ممل. الفرقة مثلا بتتكلم عن حاجة معينة زي ده حاجة كويسة، يعني مثلا لو بنتكلم مثلا عن الفقر مثلا. طبعا اكيد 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 هيدا اكثر بيروح على الراب. يعني نحن اذا يعني نحن بنفكر انه الراب هن ناس ما بيسووا، هن ناس زعران، هن ناس ما هن الراب اكثر ناس بيحكوا عن قضايا، بيحكوا عن مخدرات، بيحكوا عن كذا، يعني اكثر ناس لانه طلعوا من الشارع. يعني هن الفقراء باحياء الناس السمر السود البشرة هن اللي اخترعوا الراب لانه فقراء كثير وبلشوا يقولوا همومهم على الطريق ويرقصوا، يقولوا يرقصوا، طلعت الراب. يعني كل شغله لها اساسها لحتى طلعت. يعني مش عايزه فيها تمثيل خالص، انت عايزه show بس يبقوا ثلاثة. بدكم اياه مبارا يمكن تمثيل، بدكم اياه بدكم اياه. بس شو بدك تمثل؟ ايه band هي ممكن يحكي مع الناس، ممكن يمثل حاله الثاني يمثلها، ممكن هو عم بغني الثاني عم يعمل يرقص. قصة ال band اصلا قصتهم كمان كمان حلو كثير من backstage. ايه طبعا ممكن اللي بدكم backstage بتاع ال band، يعني مو في افكار. انا بس بهمني ما تنسوا انه بدي اسمع غنى. اكيد بدي اسمع صوت، يعني مش 5 ثواني وتفلوا. ايه طبعا مش 5 ثواني وتفلوا، لا هديك المرة غنيته منيح، غنيته كثير منيح. بس ما تستاهلوا مدام اصلا. إيه كان بدي اقول له لمحمد، محمد كان كثير حلو ال éval تبعك، بس بدي اعطيك ملاحظة. لازم تعرف انت ودينا، لازم تعرفوا ايمتى صار.